On continue avec les tâches de la fonction commerciale. يعني المهام نتاع الوظيفة التجارية. Afin de bien mener sa mission, la fonction commerciale assure les tâches suivantes. Donc باش تنجم تقوم بوظيفتها كما ينبغي تحضر لنا المهام هذه. أول شيء étude de marché وسبق وشفناه أنه دراسة السوق أهم شيء نبدأ به باش نشوف شنية متطلبات السوق وشنية حاجياته قبل ما ننتجو. Une fois عرفنا متطلبات السوق نمشيو للconcevoir et mettre en place le produit. لهنا يعني تصميم وإنتاج المنتوج نتاعنا. ثلاثة déterminer le prix de vente du produit. واللي هو يلزمنا une fois المنتوج نتاعنا خرج نحدوا له السعر نتاعو. وتحديد السعر نتاعو ما هوش راهو حاجة سهلة. أول شيء نبداو ما يسمى بال prix de revient يعني سعر التكلفة. ثم طريقة جديدة يتوخاوها هي يسميوها لو بري بسيكولوجيك واللي هي تقع عن طريق دراسة في الشارع كاريمون سور شانتيي يخرجوا ناس يعملوا ايتود دو مارشي. تلقى ساعات واحد يقول لك بون باش نخرج المنتوج الفلاني حسب رايك بقداش تنجم تشريه ويلموا المعطيات هذيك الكل. ثم تابلو ثم كالكول. إذا كان تواصلوا في دومين الفورماسيون في دومين الجيستيون أو نيفو بي تي اس تو تقراو الحكايات هذيا وتقراو ما يسمى بلو بري بسيكولوجيك. شوازير لي كانو دو ديستريبيسيون واللي هنا نختاروا قنوات التوزيع اللي باش نبيعوا بها التفصيل بالجمله عن طريق دي ريبريزونطون عن طريق التيلي ماركتينغ وعده انواع نتاع التسويق. اسيغي لا بوبليسيتي لي بروموسيون بيان سور لهنا زاد المهمه تقوم تهتم بالبوبليسيتي بالاشهار يعني واللي بروموسيون اللي تعرفوا. réaliser les ventes carrément اللي هو البيع. assurer et évaluer les services après-vente. Effectivement le service après-vente مصلحة خدمة ما بعد البيع مهمة برشا باش تخلي الحريف نتاعك يبدا راضي عليك. Enfin l'administration des ventes يعني إدارة المبيعات من فاتورات من كليون بالكريدي وشيكات وكمبيرات والحكايات هذيك الكل. Quatrièmement connaissance du marché. Alors c'est très important cette connaissance du marché. فيها شيء كبير. Alors نبداو بالديفينيسيون. Économiquement, le marché est défini comme le lieu réel ou fictif de rencontre de l'offre des vendeurs et la demande des acheteurs et dans laquelle l'offre et la demande s'ajustent à l'aide d'un prix. هنا si vous voulez c'est la définition du marché. السوق ما هو المكان الفعلي لالتقاء البائع بعروضه مع الشاري بطلباته. واللي الكليبر هذايا نتاع لوفر اي لا دوموند العرض والطلب هو اللي حدد السعر. اوكي. Pour le mercaticien يعني celui qui pratique le marketing, le marché se définit par rapport au client. Le marché est essentiel et l'ensemble des personnes consommant ou susceptibles de consommer un bien ou un service dans une zone géographique donnée. حسب سي هونونو في 2008 قال لك le marché هو مجموعة الأشخاص اللي من كونسوماتور أو قد يكون كونسوماتور معناها مستهلك أو ربما يكون مستهلك. خاطر ثم اللي هو مستهلك كاريمون هابط باش يشري وثم اللي قاعد يحوس ويشوف برا ماهوش ناوي يشري. دونك نسميوهم بصفة عامة هذوما النوع لي بروسبي أي باش يشريو دي بيان أو دي سيرفيس في مكان معين géographiquement. هذا donc la définition du marché حسب سي هونونو. Voyons les intervenants sur le marché. شكون المتدخلين في السوق. L'efficacité des actions commerciales supporte la connaissance des différents intervenants et comprendre leur comportement
ainsi que tous les facteurs pouvant influencer le comportement, les principaux intervenants dont il est nécessaire d'identifier et apprécier et leur rôle. Donc, les intervenants, باش نجمو نحنا يكون عندنا مردود efficace وجيد، يلزم نعرفوا les intervenants هذوما، نعرفوا المتدخلين في السوق هذيا، ونعرفوا العوامل اللي تأثر على الكومبورتمون نتاعهم، على التصرفاتهم. Donc voyons, le premier acteur ou le premier intervenant et le principal, c'est le client. C'est l'acheteur ou le consommateur. C'est voir ses besoins et son comportement. Les besoins نتاعو حاجياته والكومبورتمون نتاعو يعني التصرف. مثلا تصرف كليون تقول له الحاجه هذه يقول لك قداش سومه، تقول له انت 10,000. واحد الكومبورتمون نتاعو تفجع يقول لك 10,000 غاليه برشا، بينما الاخر تقول له 10,000 تعجبو البري. دونك تختلف هنا الكومبورتمون من حليف لحليف. لي كونكورون المنافسين لازم نعرفوا لي بري اللي يقدموهم، لازم نعرفوا لا كاليتي الجوده، ليماج شنو هي الصوره اللي عندهم، ليماج دي كاليتي نتاعهم، فاريتي دي برودوي واستراتيجي كوميرسيال، نشوفوا تنوع المنتوج نتاعهم، خاطر ثم مؤسسه تخرج لك بمنتوج واحد، مؤسسه تخرج بعرجه قام فيها 10 منتوجات، واستراتيجي كوميرسيال يعني شنو هي السياسه اللي تتوخاها من بوبليسيتي ومن غيره. Enfin, le distributeur, le distributeur اللي هو un intervenant يعني الموزع، impacte sur la décision d'achat par la mise en place ou pas du bien ou du service, tels que les grandes surfaces, les petits commerces, les magasins spécialisés, etc. لهنا le distributeur اللي هي la place في الماركتينغ ميكس، يعني ثم شركات تختار مكان مناسب للمنتوج نتاعها في التوزيع. مثلا دي برودوي بارفان دو مارك ما تلقاهمش في لي غروند سيرفاس، ما تلقاهمش في دي بارفيمري شعبيه، تلقاهم في دي بوتيك سبيسياليزي، هي ماغازان سبيسياليزي. بينما برودوي غران مارشي تلقاه في لي غروند سيرفاس. بيان. Prescripteur influence et oriente les décisions d'achat et de l'acheteur ou du consommateur, tels que les médecins, les enseignants, les manuels scolaires. Effectivement, un prescripteur واللي هو ما هوش موجود ديريكت في المارشي مي il intervient. مثلا لو ميدسان يقول لك ما تاكلش الماكله الفلانيه، كل الماكله الفلانيه. احنا في تونس باغ اكزومبل بدينا نسمع في التلفزيون هاو قلوب القراع عندها مصلحه كذا، تلقى قلوب القراع في السوق طلع السوم نتاعها، ولا يقول لك هاو نبته لوليفيرا تداوي برشا امراض، ولات لوليفيرا ملي كانت مطيشه ما يتلفت لها حد، ولات نبته لوليفيرا تتباع النبته ب 20 وب 30 دينار وب 40 دينار. لي مانيوال لي كاتالوج ان انسينيون نجم يجي استاذ يقريك يقول لك الحاجه هذيك باهيه الحاجه هذيك مش خايبه. Bien.